ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم. माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दा ज़मून दा शोबे हिफ़्ज़ तालिब इल्म दे तकरीबन 10 सिपारे मा सर हिफ़्ज़ के दलता मदरसा के और दा कल पर शोबे हिफ़्ज़ के अव्वल पोजीशन हम दा हासिल करे दे माशाअल्लाह द पर लहजे बांधे ऊपर द बांधे मंगड़े फोकस से ढेर मेहनत भी को नो लिहाजा ढेर माशाअल्लाह